مدخن انذار، ومبارحه امي ضربت ابويا بالطاوه ورمت راسه، بس لا تقول لابويا الله عليك. ابويا حتى ما يقدر يحكي ويانا، اذا يحكي ويانا امي تلعب طاوه بيه. لا اقول لك لا تقول لي، سالفتكم مثل سالفتنا. امي قالت لابويا نص ساعة ويرجع، اذا تاخر يا ويله. ابو بطوط، راح اعلمك طرق بس ما يصير تقول لاي احد. اي والله ابو ميمو، اريد اقوى طريقه الخوف بي مرتك فدوه. ابو بطوط، هذا سر، ما يخالف، راح اقول لك بيها لان ادري انت حالتك مثل حالتي. بالبداية تعصبت عليها، تعرف المرة اذا مو عين الحمراء ما تجي، فلزمتها من شعرها وسحلتها سحل بالبيت. شنو؟ لا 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 لا، ما اريد طريقه. شنو اسحل سحل؟ عمي عوفني بحالي، لا هاي شي طريقه والله ما اقدر الهاني. ايش بيك يا معود؟ صدق تحكي؟ مرة يراد لها عين حمراء، اذا ما تعاملها بالمثل ما تجر وياك عدل. عمي شوي شوي، انت مبحبحه.